جميلة قوي متجوزة رجل أعمال غني جدا اسمه ووك، وبيكون الراجل ده مهووس بيها قوي لدرجة إنه شبه حابسها في البيت ومش بيسمح لها تخرج غير والحرس معاها علشان ما يكونش عندها أي فرصة تهرب منه. وفي يوم كده وهي قاعدة في بيتها عادي بتتفرج على برنامج لدكتور تجميل مشهور اسمه سيو، وبيكون عادي يتكلم عن عمليات التجميل بشكل مختلف عن أي حد تاني، لأنه بيكون شايف إنها مش بس بتغير شكل الإنسان من بره ولكنها ممكن تغير حياته كلها. وكلامه ده بيشد ريه قوي، وبتقعد بقى تسمعه وهي بترسم لوحتها الجديدة. وفي اللحظة دي بيدخل ووك عليها وبيشوفها وهي بترسم كده، فبيقول لها ان الرسمة اللي في اللوحة شبهها، وساعتها بتجيلها فكرة انها تسمي اللوحة دي باسم يعبر عنها. وبمجرد ما ووك بيروح شغله ري بتستغل الفرصة وبتقرر تخرج من غير ما ياخد باله، وبتسيب الحرس واقفين على الباب وبتدخل عيادة سيو وبتقعد معاه وبتطلب منه يعمل لها عملية تجميل تغير شكلها كله، ولكنه وقتها بيرفض وبيقول لها انه مش بيعمل النوع ده من العمليات لانه مش مقتنع بيه ومش بيشوفوا حل لاي مشكلة. ولكن ري بتقول له انها جت اول ما سمعت كلامه في البرنامج اياه، وانها صدقته لما قال ان التجميل ممكن يغير حياة البني ادم كلها، وهي لو غيرت وشها حياتها كلها اكيد هتتغير وهتقدر وقتها تهرب من اللي هي عايشاه. ولكن سيو برضه بيرفض طلبها وبيقول لها ان اللي عايز يغير حياته بجد لازم يواجه المشكلة مش يهرب. وكلامه ده بيخلي ري تفتكر اللي حصل من كام سنة لما حاولت تهرب قبل كده من ووك اكتر من مرة، وغيرت اسمها وهويتها وحجزت تذكرة سفر كمان علشان تهرب بره البلد كلها، ولكنه لحقها ورجعها البيت بالعافية برضه. وبعد ما بتفتكر ده بتحس ان مفيش امل، فبترجع البيت وهي محبطة. وفي نفس الوقت سيو بعد ما بيخلص شغله بياخد لوحات من المعرض اللي هو مشارك فيه علشان يقيمهم ويشوف انهي فنان اللي هيكسب في المسابقة اللي المعرض عاملها، وبيقعد يتفرج عليهم. ووقتها بتلفت نظره لوحة ري اللي كانت قدمتها من ورا ووك في المسابقة دي. وفي الوقت ده بتكون هي راحت مع جوزها على بيت عيلته، وهناك بنشوف باباه اللي بيكون واضح جدا انه شخص صعب قوي لدرجة ان في لحظة كان هيمد ايده على ابنه الصغير لولا ان ري وقفت قصاده وهدته. وبعدها كلهم بيقعدوا على الغدا، وساعتها باباه بيفتح موضوع الخلفة وبيقول لابنه ان هما متجوزين بقالهم 5 سنين ومفيش اي حمل لحد دلوقتي. فمرات باباه بتتدخل في الموضوع وبتقول ان هي هتبعت لري شوية اعشاب تساعدها على الحمل، ولكن ري اول ما بتاخدهم بترميهم كلهم. ولما ووك بيشوف اللي عملته ده بيسألها هي ليه بقى عملت كده، فبتقول له انها مش عايزة تخلف اصلا. فوقتها بيقرب منها ولكن بيلاقيها بتبعده وبتقول له انها ما بقتش بقى قادرة تعيش معاه اكتر من كده، وان مصيرها هيبقى زي مامته اللي ماتت تعيسة برضه. وبتأكد له انها مش علشان شبه مامته هتسمح له يفضل متمسك بيها ويخنقها، لانها عايزة تعيش حياتها بقى اللي كانت بتحلم بيها. فوك بيتضايق وبيزعل قوي من كلامها ده بس مش بيرضى يعمل لها حاجة. وتاني يوم سيو بيروح شغله ومعاه لوحة ري وبيقول لمساعدته انه اختار اللوحة دي علشان تكسب، ولكن وهو واقف قدامها بيستغرب وبيبقى عنده فضول يعرف معنى اللوحة ايه. وبعد شوية صاحبة ري بتكلمها وبتقول لها ان لوحتها هي اللي كسبت المسابقة، فري بتفرح قوي وبتتفق معاها يتقابلوا بقى، وبتخلي الحرس يودوها المستشفى اللي فيها مامتها بحجة ان هي هتزورها. وهناك بتعرف تفلت منهم وتقابل صاحبتها في الكافيه اللي جنب المستشفى، وبتقعد وقتها تتكلم معاها وهي مبسوطة قوي لحد ما بيجي حبيب صاحبتها وبيقعد معاهم. وفي الوقت ده الحرس بيتصلوا بوك وبيقولوا له انهم لقوا مامة ري لوحدها مع الممرضة، فبيفهم ان هي هربت، ولكن بيعرف مكانها من جهاز التتبع اللي حاطته لها. فبيروح يشوفها وهي قاعدة مع حبيب صاحبتها، فبياخدها وبيدخلها العربية بالعافية، وطول الطريق بيتخانقوا لانها بتقول له انه مجرد صديق ليها وحبيب صاحبتها اصلا، وهو مش بيبقى مقتنع ان ده صاحبها عادي. فبتتخانق منه بقى، واول ما بترجع على البيت بتستناه يروح شغله وبتقوم هربانة، وبتفضل وقتها تدور على سيو لحد ما بتلاقيه وبتلحقه لغاية بيته. وهو اول ما بيشوفها بيساعدها لان حالتها بتكون صعبة قوي، فوقتها بتطلب منه يساعدها بقى ويعمل لها العملية. والمرة دي بتحكي له عن جوزها وبتوري له جسمها اللي اتشوه من كتر ضربه ليها، وبتقول له ان جوزها ده مش بيرضى يلمس وشها علشان ما يتشوهش لانها شبه مامته جدا، وعلشان كده اتجوزها بعد شهر واحد بس من اول مرة شافها فيها، وهي كانت لسه صغيرة وساذجة وقتها، فوافقت بيه علشان افتكرت انه بيحبها. ولكن بقى المفاجأة انها بعد ما بتحكي لسيو عن حياتها بيقول لها ان جوزها ده خطير جدا ولازم تبلغ الشرطة، فبتقول له انها حاولت بكل الطرق انها تحبسه وتبعد عنه بقى بس مفيش فايدة. وفي الوقت ده سيو بتجيله مكالمة من المستشفى بيقولوا له انهم محتاجينه يرجع شغله ضروري، فبيسيبها وبيخرج. وري وقتها بتفتكر مامتها فبتتصل بالمستشفى علشان تطمن، فالممرضة بتقول لها ان مامتها حالتها اتدهورت ومحتاجينها تيجي ضروري، فبتخاف عليها قوي وبتروح لها المستشفى فعلا، ولكن بتتفاجئ ان مامتها ما فيهاش حاجة يعني، ووك قاعد في الأوضة مستنيها، فبتفهم ان دي كانت حركة منه علشان يرجعها وبس. اما سيو بقى فبيقعد يتكلم مع جي صاحبته وشريكته في شغله واللي تقريبا بتساعده في كل حاجة يعتبر، وبيحكي لها عن ري وبيكون محتار قوي وقتها يساعدها ولا لا. فجي وقتها بتحذره وبتقول له اوعى تعمل كده لانه واضح ان جوزها ده مش راجل طبيعي وخطير جدا، وحتى لو عملت العملية هيعرف يجيبها من بطاقتها. فسيو
سيو نوعا ما بيقتنع بكلامها، وبعد الشغل بيروح بيت مامته وبيكون هناك واحدة مريضة داخلة في غيبوبة. بنكتشف إن هي مراته، وبيفتكر بقى يوم الحادثة بتاعتها لما كان وقتها عيد جوازهم وهو خرجها علشان يحتفلوا سوا وجاب لها هدية كمان، ولكن هي ما كانتش مهتمة واتحججت إن وراها شغل كتير وخرجت وسابته. ولكن بنشوف راجل تاني معاها في العربية وقتها، وكانت كل ده بتخون سيو، وهما الاتنين بيعملوا حادثة وهي بتدخل في غيبوبة طويلة قوي. وتاني يوم بقى سيو بيروح لجي وبيبلغها انه هيسافر فترة تبع شغله، وبيطلب منها تقابل هي ري وتطمن عليها خلال الفترة دي لحد ما يرجع يعني. وفي الوقت ده بتكون ري مع ووك وبيقرر يعاقبها على هروبها ده، فبيطلع المسدس بتاعه وبيحكي لها على قصة مامته، وبيقول لها ان من وهو صغير كانت دايما مامته بتهرب برضه من باباه، لحد ما في مرة باباه رجعها وقتلها بالمسدس بتاعه قدام عينه. ولما سأله هو عمل كده ليه وليه كان متمسك بيها قوي كده، قال له علشان هي بتاعته وما ينفعش ابدا تعصي اي امر ليه. فووك بيقول لري ان عمره ما استوعب الكلام ده بتاع باباه غير لما شافها، وفهم وقتها ان هي هتكون بتاعته زي مامته ما كانت بتاعت باباه، ومش هتعرف تهرب ولا تبعد عنه ابدا. ولكن بقى اللي هو ما يعرفوش ان ري بتكون خلاص واخده قرار انها ابدا عمرها ما هتكمل معاه. وتاني يوم بتاخد مامتها فعلا من المستشفى وبتنقلها مستشفى تانية بعيد عن ووك، وبتتفق مع المديره انها تغير اسم مامتها في الكشوفات علشان ووك ما يوصلش ليها ويأذيها لما هي تهرب. وبعدها بتلم حاجتها وبتتصل بعياده سيو، ولكن بترد عليها المساعده وبتقول لها ان سيو مسافر امريكا وزمانه في المطار دلوقتي. فبتاخد حاجتها وبتقعد في كوخ وسط الغابه قريب من البحر، وبتفتح تليفونها علشان ووك يعرف مكانها، وبتحطه عند البحر علشان اول ما يجي يعرف انها خلصت على نفسها. وفعلا ده اللي ووك بيفتكره اول ما بيوصل، بس وقتها بيتجنن وبيحاول يكدب نفسه، فبيدور عليها في الغابه. وهي اول ما بتشوفه بتترعب انه يشوفها، فبتجري وبتطلع على طريق تقف قدام اول عربيه تقابلها واللي بتفرمل في اخر لحظه، ومن حظها بيطلع هو سيو اللي جوه العربيه. وبنعرف وقتها ان قبل كام ساعه لما سيو كان في المطار مامته اتصلت بيه وقالت له ان مراته ماتت، فسيو انهار ورجع لها بسرعه وفضل يعيط وقتها وهو بيدفنها لانه كان بيحبها قوي برغم اللي عملته فيه. وبعد الدفنه بيسوق عربيته وهو مش مركز ابدا، ووقتها بقى بيقابل ريو، ولما بيشوفها بيقول لها انه وافق يعمل لها العمليه لانه مش هيقدر يشوف حد تاني بيموت قدامه. فهي بيرجع لها الامل وبتروح معاه وبتقول له انها سمعت كلامه وزيفت موتها علشان جوزها ما يعرفش يرجعها بعد يعني ما تغير وشها. وتاني يوم بيبدا سيو فعلا يعمل لها العمليه، ولكن كل تفكيره وقتها كان في مراته اللي ماتت. فبيتفاجئ بعد ما بيخلص ويشيل الشاش من وشها، وده لانه خلاها يعتبر نسخه من مراته. اما ري بقى فمش بتكون عارفه ده، وكل اللي فارق معاها دلوقتي انها اخيرا بقت حره وهترجع تعيش حياتها بوشها الجديد بقى. ولكن ووك بيكون لسه بيدور عليها، وساعتها بيلاقي شنطتها اللي هي مخبياها في الغابه، فبيفهم انها ما كانتش جايه علشان تخلص على نفسها وانها لعبت عليه ولسه عايشه عادي. فبيرجع البيت بقى وهو متعصب جدا، وبياخد فستان من فساتينها اللي هي اشتريتها بنفسها وبيديه لمحققه، وبيتفق معاها يروحوا للمحل اللي بيبيع الفستان ده ويعرفوا منه كل الناس اللي اشتريته بعناوينهم وارقامهم. وبيعدي بعد كده حوالي شهر على عمليه ري، وهي بتحاول بقى تبدا حياه جديده لنفسها، وبتفضل تدور على شغل في اي مكان بس مش بتلاقي. وفي مره وهي بتدور في 2 شاربين بيضايقوا فيها وبيورطوها معاهم في مشكله كمان، وبيتقبض بقى وقتها عليهم كلهم. ولانها مش معاها بطاقه جديده بتكون مضطره تتصل بحد تعرفه يجي يضمنها، فمش بيكون قدامها الا سيو اللي بيروح لها فورا وبيطلعها وبياخدها على المطعم علشان تتعشى. وهناك بتقوله انها حاولت طول الفتره اللي فاتت دي تلاقي شغل لنفسها ولكن ما عرفتش. فسيو وقتها بيعرض عليها تيجي تبات عنده لحد ما امورها تستقر شويه، فطبعا بتوافق وبيرجعوا سوا على البيت. وبتصحى بقى تاني يوم تحضر له الفطار وهو وقتها بيفتكر مراته اللي ماتت. وبعدها جي بتروح لسيو، ولكن اول ما بتشوف ري بتتصدم وبتوقع كل حاجه من ايديها، فسيو بياخدها وبيخرجوا بره البيت. وهي وقتها بتفهم انه عمل العمليه ري وخلاها شبه مراته، فبتحذره ان اللي عمله ده يعتبر جنون لان لو حد عرف هيخسر شغله وحياته كلها. اما ري فبتكون وقتها مستغربه جدا من ردة فعلها، وبتدخل بقى اوضه كده مليانه صور وحاجات قديمه، فبتبص فيها وبتلاقي صور لمرات سيو، فبتفهم بقى كل اللي حصل وبتخرج بره البيت من الصدمه. ولما سيو بيرجع بيدور عليها في كل مكان لحد ما بيلاقيها فعلا، وبيفهم كده انها عرفت كل حاجه، فبيحاول بقى يعتذر، ولكن هي مش بتكون زعلانه، بالعكس دي بتقوله انها عايزه تبقى زي شخصيه مراته فعلا لان باين عليها انها قويه وجميله. وتاني يوم بقى بنشوف ووك وهو بيدور لسه على ري في كل مكان، وعامل قايمه فيها اسامي كل الناس اللي اشترت نفس الفستان بتاع ري، واللي بيكونوا 30 واحد بس، ومش
متبقى من القايمة دي غير 2 يروح يسألهم ويشوف بقى لو حد منهم يعرفها. والصدفة الغريبة بتخلي إن آخر 2 في القايمة يكونوا مرات سيو اللي اشترت نفس الفستان قبل ما تموت وجي. فوك بيروح لبيت سيو وبيطلب منه يقابل مراته علشان يسألها على حاجة، وري وقتها بتروح تستخبى في البيت وهي مرعوبة من إنه يشوفها. ولما ووك بيلاقي إن سيو كده مش عايز يدخله بيته بيدخل بالعافية وبيروح يدور في الدولاب وفعلا بيلاقي الفستان هناك، فبيتجنن وقتها لأنه لما بيفكر شوية بيلاقي إن المفروض فيه 30 نسخة بس من الفستان، وهو دلوقتي معاه 30 نسخة زائد فستان ري نفسه، يعني بالظبط 31. فازاي ده بقى يحصل؟ فبيطلب من سيو إنه يشوف مراته ويتأكد منها، ولكن سيو برضه مش بيرضى وبيطرده. وبنعرف وقتها إن ووك كان راح لجي وسألها على الفستان برضه، وهي وقتها افتكرت إن الفستان ده هي اشتريته معاها. فبعد ما ووك بيمشي من عندها هي على طول بتكلم سيو وبتقول له على اللي حصل، وبتنبهه وقتها إن ووك كده في طريقه ليهم وإنها أصلا رجعت الفستان تاني للمحل، فهو مش هيكون عندهم في البيت. وعلشان ووك ما يشكش في حاجة هتبعت لهم هي الفستان بتاعها يحطه وسط حاجتها. علشان كده ووك لقى 31 نسخة مش بس 30، وهو بيكون متأكد وقتها إن في حد من اللي اشتروا الفستان بيضحك عليه، وبيكون عنده شكوك غريبة كده اتجاه سيو ومراته. فبيرجع لهم بالليل وهو متعصب جدا، ولكن وقتها ري بتخرج مع سيو وبتتعامل كأنها مراته فعلا علشان ووك ما يشكش فيهم أكتر، وهو فعلا وقتها بيعتذر منهم وبيمشي. وبتقعد ري بعدها مع سيو وبيتعشوا وبتبقى مرتاحة ومبسوطة علشان ووك بقى مشي، وبتقوله إن هي هتسيب البيت وهتستقل في بيت لوحدها، وبتشكره وقتها على كل حاجة عملها علشانها. فسيو بيسيبها على راحتها وبيديها كمان موبايل جديد متسجل فيه رقمه علشان يعني لو احتاجته. وهي من تاني يوم فعلا بتأجر بيت جديد، وبتقعد تفكر في سيو وبترسم طول الليل علشان عايزة تبيع اللوح بتاعتها. وبعدها بتروح تزور مامتها وهي قلقانة جدا علشان عارفة ان مامتها كده مش هتتعرف على شكلها، بس الغريب بقى ان مامتها بتعرفها فورا حتى مش بتحس بأي فرق، فده بيريحها قوي. اما سيو بقى فلما بيروح شغله تاني يوم بتيجي وقتها جي تتكلم معاه وبتقوله انها خايفة عليه جدا لان ووك ده راجل خطير فعلا، وانها فضلت تدور على بياناته امبارح ولقيت انه زي رجال العصابات، ولو عرف باللي حصل ده هتبقى نهايته على ايده اكيد. ولكن سيو بيطمنها وبيقول لها ما تفكرش كتير في الموضوع ده. وهي بعدها بتروح للمعرض اللي هي شغاله فيه، والرئيس بتاعها بيطلب منها تزود عدد اللوح في المعرض لان الشريك الجديد بتاعهم طالب كده، ولكن بتتفاجئ وقتها ان الشريك الجديد ده هو ووك نفسه. فبتقلق وبتحس ان ووك ده مش هيسيبهم في حالهم وبدأ يظهر كده في كل حته. فبتروح تحذر سيو تاني وبتشوفه وهو واقف مع ري، وبالصدفه ووك بيشوفهم هما الثلاثه سوا، فبيروح بقى وقتها يقف معاهم برضه وبيطلب من جي يتكلم معاها على انفراد. ووقتها بيسألها هي ليه ما قالتلوش ان هي وها صحاب، فبتعمل نفسها مش فاهمه وبتقول له انها مش حاجه مهمه يعني لازم يعرفها. ولكن ووك بيفكرها انه لما كان عندها ذكر اسمها وهي عملت نفسها ما تعرفهاش، ده غير انه بيحكي لها عن مساله الفستان وانه لقى منه 31 نسخه، فبتكون يا عيني قاعده مرعوبه ومش عارفه تعمل ايه. فبتكذب عليه وبتقول له ان هي وها مجرد زمايل في الشغل لانها هي اللي هتدير المعرض اللي هي شغاله فيه مش اكتر. فووك وقتها بيعرف انها بتكذب عليه، فبيوريها صورته في المجله وبيعرفها ان هو المدير بتاع المكان اللي هي بتشتغل فيه. وبعدها بيروح يقابل المحققه اللي بتدور على ري لسه، واللي بتقول له انها لقت مامة ري، ولكن المشكله ان سجلها وبياناتها مش زي اللي هو اداهم لها. فووك بيزعق بقى وبيتهمها انها مضيعه وقته، ولانه ما شافش حماته بقاله كتير قوي مش بيكون متاكد اصلا من شكلها، فبيحس انها مش هي. وتاني يوم بيقرر يزور المعرض من تاني ويسأل على ها، ولكن سيو وقتها بيشوفه وهو داخل كده، فبيروح وراه وبينقذ الموقف قبل ما السكرتيرة تقول له ان ها اصلا ماتت. وساعتها ووك بقى بيشوف اللوحة اللي ري رسمتها فبيتصدم، وبيروح لجي وبيقول لها انه عايز يشتري اللوحة بأي تمن، وبيسألها عن صاحبها، فبتقول له ان اللي رسمها جه سلمها ومعرفوش يتواصلوا معاه بعد كده اصلا. وبتقوم مدياله اسمه ورقم تليفون اللي سلم اللوحة، وبتطلع انها ليا صاحبة ري. فووك بيركب عربيته علشان يروح لها وبيشوفها فعلا رايحة مشوار فبيمشي وراها. وفي نفس الوقت ده ري بتكون كلمتها وطلبت منها انهم يتقابلوا، ولكن ري وقتها الحمد لله بتشوف ووك وهو ورا ليا، فبتتصل بيها وبتغير المكان وبتنبهها انها تاخد بالها وما تخليش ووك يمسكها. وبعدين فعلا بيتقابلوا بقى في الكافيه، وري بتحاول تقنعها ان هي صاحبتها ولكن عملت عملية تجميل علشان تهرب من جوزها، فليا بتصدقها لما بتعمل لها حركة سرية كده بينهم محدش يعرفها غير ري وبس. اما ووك بقى فبيرجع على مكتبه وبيطلب انها تجيله المكتب، ولكن جي اول ما بتعرف كده بتروح له هي وبتقوله انها مشغولة. فووك بيقول لها انه حابب يشتري لوحة من المعرض وعايزها هي اللي تقترح عليه، فجي وقتها بتطلع له بحجج كده علشان ما يقابلش ها، فبيديها ورق مهم خاص بالمعرض، وهي لما بتقرا بتتصدم لانه بيهددها انه لو ما قابلش ها مش
مش هيمضي عقد الشراكة اللي بينهم أصلا. فبتروح بقى تتكلم مع سيو وبتقنعه إنهم يخلوا ري تقابل ووك، وإلا المعرض هيفلس وهي كده هتخسر شغلها. ولكن طبعا سيو بيرفض وبيقول لها لو ووك كلمها تاني تقوله، وهو ساعتها هيوقف عند حده. وفي الوقت ده بيكون ووك عرف إنها كانت في غيبوبة وموجودة في بيت قريب من الغابة، فبيروح على المكان هناك، وهناك بيقابل ست عجوزة كانت مخلية بالها منها ومش بترضى تحكي له على كل اللي حصل، علشان سيو الحمد لله كان منبه عليها ما تقولش حاجة. فبتحكي له تفاصيل اليوم اللي هي ماتت فيه، ولكن بتغير فيه حكاية الموت، وبتقول له إن حصلت معجزة ليها وفاقت فجأة. فوك بعدها بيمشي وهو بيفكر في كلامها، وبياخد باله إن البيت ده قريب من الغابة اللي ري اختفت فيها، فبيحس إن في حاجة مشتركة ما بين اختفاء ري وسيو اليوم ده. أما ري بقى فبترجع تقابل صاحبتها تاني وبتديها لوحة جديدة من اللي هي رسماهم، وبتطلب منها تبيعهم بمعرفتها كالعادة علشان هي محتاجة فلوس قوي. وبعد أسبوع بترجع وهي بايعة لها اللوحة بمبلغ كبير جدا بيخلي ري تفرح وتزقطط وتروح تشتري كل اللي نفسها فيه. أما ووك بقى فبيكون تفكيره كله لسه في اليوم اللي صحيت فيها، فبيروح يقابل سيو نفسه وبيقول له إن اليوم اللي مراته صحيت فيه هو نفسه اليوم اللي ري اختفت فيه. ولما كان في الغابة لاحظ بنت بتجري وبتوقف عربية وشاف سيو جواها، فبيبدأ يشك إن البنت دي كانت ري وهو ما كانش واخد باله وقتها. فبيهدد سيو وبيقول له إنه ممكن يحرق الدنيا كلها لو اللي في باله كان صح، ولكن سيو مش بيرضى بالإهانة دي فبيوقفه عند حده. فبعدها ووك بيرجع مكتبه والمحققة وقتها بتروح له وبتقوله إنها راقبت بيت سيو كام يوم كده ولاحظت إن مراته مش عايشة معاه. فووك بيبدأ يشك أكتر وبيقرر إنه يقابلها بأي طريقة. أما سيو نفسه فبيروح يقابلها بقى علشان يطمن عليها في بيتها الجديد، ووقتها بيشوف اللوح اللي هي بترسمها وبتقعد تكلمه عن معاني اللوح بتاعتها، فهو بيفهم إنها الفنان المجهول اللي سلم اللوحة وكسب المسابقة. فبيروح تاني يوم يقابل جي وبيقول لها إن اللوحة بتاعة ري وبيأكد عليها ما تخليش ووك يشتريها، وبيفهمها إن سبب شكوك ووك الفترة اللي فاتت دي كان بسبب اللوحة، وعلشان كده عايز يقابلها لأنها المفروض مديرة المعرض. فجي بتقرر تتصرف بقى وبتطلب من ري إن هما يتقابلوا، ولما ري بتروح لها جي بتقول لها إن ووك عايز يقابلها لأنه شاكك إنها مخبياها، وعلشان ينهوا الموضوع ده كله لازم إن هي تقابله وتشيل الشكوك دي من دماغه علشان يبعد عنهم بقى. فري بترجع البيت وبتقعد تفكر لحد فعلا ما بتاخد قرارها وبتوافق تقابل ووك، وبتطلب من جي تديها معلومات اكتر عن المعرض والشغل علشان يعني ما يكشفهاش. وبتقعد فعلا تذاكر وتشوف فيديوهات كتير لها وهي في شغلها، وبتقوم لابسه زيها وبتقلد حركاتها وبتروح للمعرض علشان تقابل ووك. وهو وقتها بيطلب منها يشتري 5 لوح من المعروضين زائد اللوحه بتاعتها. فري بتقول له ان ده مش هينفع علشان هويه الفنانه مجهوله، فهو بيقول لها ان اللي رسمت اللوحه دي هي مراته علشان يشوف بقى ايه ردة فعلها، ولكن هي عادي مش بتدي اي رياكشن. ولكن وهي ماشيه السكارف بتاعها بيقع ووك بيديهولها، فوقتها بتتوتر كده وبتعمل نفس حركاتها لما كانت بتخاف قدامه، فبيستغرب جدا وبيبدا يشبه عليها. ولكن الحمد لله بسرعه ري بتنقذ الموقف وبترجع لشخصيتها بسرعه لحد ما يغور بقى، ولكن بعدها على طول بتنهار ومش بتقدر حتى تاخد نفسها. وسيو بيوصل وقتها وبيشوفها وهي تعبانه كده فبيحضنها، وهي برضه بتفضل تعيط، فبيخاف عليها قوي وبيروح يسال جي هي ليه ري كانت لابسه زيها وايه اللي جابها المعرض اصلا، فبتقول له الحقيقه بقى. فسيو بيتخانق معاها جامد وبيطلب منها ما تدخلش ري في مشاكلها تاني والا هو بقى اللي هيقفل لها المعرض. وبيرجع على البيت وهو عمال يفكر في ري وهي كمان بتفضل تفكر فيه، والاتنين بدا قلبهم يدق لبعض. اما جي بقى فمش بتستحمل ان سيو يكون زعلان منها كده، وده لانها بتطلع معجبه بيه، فبتروح تكلمه وبتحاول تصالحه، ولكن الموضوع بيفلت منها وبتعترف له انها كمان بتحبه من زمان وبتقوم حضناه، فبيشيل ايديها بسرعه وبيبعدها، فقلبها بيتكسر وبتمشي. وبنكتشف ان وقتها ووك كان شايفهم لانه مركب كاميرات يراقب بيها بيت سيو، فبيقرر انه يستغل الموضوع ده وبيقوم مكلم جي وبيقابلها تاني يوم على طول، وبيعرض عليها انهم يساعدوا بعض والمقابل انه يكبر لها المعرض ويخليها هي اللي تديره بدلها، وهي طبعا بتوافق لان هي كمان كانت عايزه تنتقم من سيو لانه كسر قلبها. فبتقوم مكلمه ري وبتطلب منها انهم يتغدوا سوا، ولكن لما ري بتروح بتتفاجئ ان ووك هو اللي موجود، فبتقعد وهي متوتره جدا وخايفه قوي، ولكن سيو بيلحقها وبيمسك ايديها علشان يطمنها وبيقول لها بصوت واطي ان جي كانت عايزه تغيظه، فراحت قالت له انها قاعده مع ووك دلوقتي، وبيكون مجهز معاه اوراق لري توقعها علشان تلغي الشراكه مع ووك. ولكن هي بتفكر شويه وبتفتكر كلام جي لما قالت لها ان سيو كمان مشترك في المعرض وكان حلمه انه يكبر ويفتح كذا فرع، وعلشان كده مش بترضى توقع الورق ده، وبتوافق انهم يسهروا هما الثلاثه سوا ويتكلموا عن الشغل. ولكن ووك وقتها بيغير الموضوع وبيتكلم عن مراته بطريقه وحشه قوي، فري بقى بتتغاظ وبترد عليه، فسيو بيسكتها قبل ما تفضح الدنيا وتخلي ووك يشك اكتر وهم بقى مش ناقصين. وبعد العشاء سيو بيوصلها على بيتها وبيطمن عليها وبعدين بيمشي،
ولكن بنكتشف ان ووك كان مراقبهم واتأكد وقتها ان سيو مش عايش مع مراته، فبيقتحم البيت وري وقتها بتخاف وبتستخبى. ووك ساعتها بيشوف كل رسوماتها في البيت اللي بتكون نسخة من الرسومات اللي ري رسمتها في بيته، فبيتأكد ان ري عايشة هنا وهي مخبياها. فبيقعد يدور على ري زي المجنون لدرجة انه بيتعصب على ها وبيشدها وكمان كان هيضربها، ولكن سيو بيرجع في الوقت المناسب وبيضرب ووك وبيخلي ري تطلب له الشرطة. وبيقوم ووك سايبهم بعدها ورايح على بيت جي لانه بيكون متعصب جدا ومش عارف يتكلم مع مين، فبتهديه وبتنصحه بقى ينسى مراته ويشوف له واحدة تحبه بجد. وفي وسط الكلام ده بتحاول تقرب منه ولكنه بيبعدها وبيمشي. ده تاني واحد، ما عندكيش كرامة ولا ايه؟ المهم في نفس الوقت ده بتكون ري قررت تسيب المدينة كلها علشان ما تسببش مشاكل تانية لسيو، وفعلا بتحجز تذكرة القطر، ولكن قبل ما تركب على طول سيو بيشدها وبيحضنها ومش بيرضى يخليها تبعد عنه اكتر من كده، فبيرجعها معاه وعلى بيته. وبتبدأ بقى علاقتهم تتطور جدا وسيو بياخد باله منها طول اليوم، وبيقضوا وقت رومانسي لدرجة ان سيو بيقرر يعترف لها انه معجب بيها، فبيخليها تستناه في المطعم وبيروح يشتري ورد علشان يعني يقدمه لها. ولكن وقتها بتجيله رسالة على تليفونه من ووك فيها صور ها وهي بتخونه مع صاحبه المقرب، فوقتها بيتصدم وبيرمي الورد من ايده. وبيدخل المطعم ومش بيقدر يصارح ريب مشاعره دي، وبيفتكر لما صاحبه كان بيجي يحكي له عن البنت اللي بيخرج معاها بعد الشغل، وبعد السنين دي كلها بيكتشف انها مراته، فبيحس بالخيانة اكتر وبيروح يقابل صاحبه ده وهو زعلان قوي وبيقعد يعاتبه على اللي هو عمله ده، بس مش بيكون عنده اي كلام يقوله غير ان عمره ما هيسامحه. وفي الوقت ده بقى بتكون جي راحت لبيت سيو علشان تطمن عليه لانها عرفت من ووك بموضوع خيانة صاحبه ده، ولكن بتتفاجئ لما بتلاقي ري عايشة عنده، فبتكون عايزة تضايقها بقى وبتحكي لها عن انها كانت بتخون سيو وان وجودها هنا معاه هيعذبه لانه عمره ما هينسى موضوع الخيانة ده اللي جه من اكتر حد حبه في حياته كلها. وفعلا بيكون عندها حق لان سيو بيرجع منهار يعتبر، وري بتحاول تواسيه باي طريقه وبتزعل قوي على حالته دي. وتاني يوم بقى ووك بيروح يقابل جي وبيشتري منها كام لوحه كده بمبلغ حلو قوي، وبيقول لها انه مستعد يضاعف الفلوس دي ل10 اضعاف بشرط ان الفنانه اللي رسمت لوحه الزهور هي اللي ترسم اللوح. وجي بتكون عايزه الفلوس باي طريقه يعتبر، فبتروح تقابل ري وبتحاول تقنعها انها ترسم وتبيع لها اللوح علشان ووك عايزهم، وهتديها عامه جزء من الفلوس تهرب بيه بقى بره المدينه. فري بتقول لها انها فعلا هتسيب المدينه دي علشان سيو ما يتاذيش، ولكن مش عايزه حاجه منها ولا حتى من ووك، وبتحذرها انها ما تقربش منه اكتر من كده علشان ما تعيش ابدا اللي هي عاشته. وتاني يوم بقى ووك بيعرف ان ها وسيو لسه مع بعض رغم الصور اللي بعتها، فبيروح على بيت سيو وهو متعصب قوي، وسيو وقتها بقى بيهدده وبيطلب منه ما يقربش من مراته ولا جوازه. فووك هو كمان بيقول له انه حياته كلها في ايده وممكن يدمرها في ثانيه لو هو ومراته ما رجعوش مراته. ولما ري بتلاحظ ان ووك ممكن فعلا يأذي سيو في اي لحظه بتقرر تتصرف بقى، وبتروح لجي تتفق معاها انهم يقفلوا على موضوع ووك ويبعدوه عن حياتهم. وبالنسبه للفلوس فهي هتديها اكتر من اللي ووك كان هيدفعه لما تبيع لوحها، وبتطلب منها تديها لبس وخاتم جوازها تاني علشان هتقابل ووك. اما سيو وصاحبه بقى فبيتقابلوا من تاني، وصاحبه وقتها بيعتذر منه وبيقول انه غلط جامد ومش لازم يسامحه، ولكن ها مراته هي اكتر واحده غلطت وما ينفعش هما الاتنين يسامحوها لانها قبل ما تعرف سيو كانت اصلا مرتبطه بيه وكان متعلق بيها جدا، ووعدته ان بعد جوازها من سيو مفيش حاجه ابدا هتتغير. فسيو بيحس وقتها قد ايه مراته كانت شخصيه حقيره ووحشه بجد، فبيقرر ينساها وينسى حبها وبيحط صورتها في الدرج وبيقفل عليه، وبيركز بقى على حبه لري اللي بيبقى معتمد على روحها مش شكلها طبعا. وفي الوقت ده بتكون ري راحت لشركه ووك وبتطلب منه يبعد عن جوزها بقى وما يأذيهوش، والمقابل ان هي هتساعده يلاقي البنت اللي رسمت اللوح. وبالنسبه لمراته فهي ما تعرفش حاجه عنها، ووك فعلا بيكون مصدق كلامها ولكن عمال كده يبص على حركاتها اللي زي ري بالملي لدرجه انه في لحظه بيضعف وبيحس انها ري، فبيشدها وبيقفل الباب وهو عمال يبص لها في عينيها علشان يتاكد ان هي. ولكن ري وقتها بتتكلم بثقه كده وقوه وبتطلب منه ما يقربش منها تاني، وبتقوم خارجه ورازعه الباب وراها. وبعدها بتروح تقابل سيو وهو بيقرر يسافر معاها بره المدينه علشان يغيروا جو ويقضوا وقت لوحدهم، ولكن في الوقت ده بيكون ووك مع صاحب سيو وعايز يلعب عليه شويه علشان يكسبوا لصفه ويساعده يلاقي ري، وبيهدده بمعلومات كتيره قوي عن حياته، ده غير انه بيفرجوا على فيديو للحادثه بتاعته هو وها علشان يضغط عليه ويفهمه يعني انه يعرف كل مصايبه. لا وكمان بيقوم ضاغط عليه اكتر وبيقول له انه شخص ضعيف وجبان لان يوم الحادثه هو ساب ها قاصد في العربيه وجري، مع انه كان ممكن عادي يطلب الشرطه او الاسعاف، وما كانتش بقى ساعتها حالتها توصل انها تدخل في غيبوبه لمده 5 سنين. ولكن صاحب سيو وقتها بيتوتر قوي وبيقول له ان هو كان دكتور وكان عارف ان حاله ها مستحيل تتحسن وانها كانت معجزه اصلا انها تفضل 5 سنين بحالهم عايشه وتموت بعد كده.
فوك وقتها بيتصدم لما بيسمع منه ان ها اصلا ميته، وبيزعق له علشان يحكي له بقى على كل حاجه. وبعدها بنشوفه وهو قدام قبر ها اللي فيه صورتها، بعد بقى ما فهم ان اللي في بيت سيو دي مش ها مراته. وكل اللي كان بيدور في باله ساعتها هي ان ها هي ري، ولكن مش متاكد لسه ولا عارف اصلا ازاي ده حصل. هو بس عنده كده احساس بسبب حركاتهم اللي زي بعض. وطبعا بعدها بيروح لجي لان هي كمان ضحكت عليه وما قالتش انها ماتت. وهناك بتجيله مكالمه تليفون من المحققه بتقوله ان بصمات صوابع ري متطابقه مع مرات سيو، فوقتها بيتاكد ان ري هي ها. فبيطلع المسدس وبيهدد جي وبيجبرها تتصل بري وتخليها ترجع من رحلتها مع سيو من غير ما تبين اي حاجه. ولكن جي وقتها بتخاف لا يأذي ري، فبتكلمها وبتقول لها ما ترجعش ابدا. فوك بياخد منها الموبايل وبيكلمها هو بقى. فساعتها ري بتتصدم وبتبدا تتوتر لما بتفهم انه خلاص عرف كل حاجه يعتبر، بس يعني مش بتبين قدام سيو، وبتكتفي بس انها بتحضنه وبتقرر ترجع من غير ما تقوله حاجه علشان تنقذ بس جي. وفعلا وقتها بتوصل على المكان اللي هم فيه، ووك اول ما بيشوفها بيحضنها وبيقول لها انه مسامحها عامه وهيرجعوا هما الاتنين على البيت ويعيشوا بسعاده. ولكن هي بتستغرب وبتقول له انها ما بقتش يعني بنفس الوش اللي هو حبها علشانه، فليه عايزها ترجع له برضه بدل بقى ما يموتها وتخلص. ففي اللحظه دي جي بتمسك هي المسدس اللي في ايده وبتقول لريه تهرب بسرعه وهي هتعطله، ولكن ووك بيزقها فبيغمى عليها وبيروح بقى ورا ريه وبيمسكها قبل ما تهرب وبيرجعها على البيت فعلا بالعافيه وبيحبسها جوه الاوضه كمان. وتاني يوم بقى بيكون سيو رجع على المدينه اخيرا وعمال يدور على ري في كل مكان لحد ما بيلاقي جي وهي مصابه ومغمى عليها كده، فبيساعدها. ولما بتفوق بيعرف منها اللي حصل، فبيقتحم شركة ووك وبيسأله هي ري فين. فووك بيكتفه وبيوديه شوفري وبيقوم ضربه قدامها وحابسهم هما الاتنين سوا لأنه عايز يجبر سيو يعمل لري عملية تانية ترجع شكلها. فسيو وقتها بيهدي ري وبيتكلم معاها علشان يطمنها، ولكن برضه بتكون مرعوبة عليه، فبتقرر تستسلم وبتنده على ووك وبتقوله انه كسب زي كل مرة يعتبر، وهي موافقة على العملية ولكن حد تاني غير سيو اللي يعملها لها. فووك بيفرح قوي وبيوعدها انه يعمل لها كل اللي هي عايزاه، وبياخدها من قدام سيو اللي يا عيني عمال يصرخ وينده عليها علشان ما تسلمش نفسها ليه. وبيعدي كام يوم بقى وري لسه محبوسة في البيت ورجعت لحياتها القديمة لحد ما بتقرر تخرج علشان تلم حاجاتها اللي كانت في بيتها. فووك بيبعت معاها المحققة علشان تراقبها وتكون معاها دايما وتقول له كمان لو هي وسيو حاولوا يعني يشوفوا بعض. وفعلا ري بترجع البيت تلم حاجتها وهي متأثرة قوي، وبالصدفة بتشوف سيو اللي بيروح البيت بتاعها كتير لما بتكون وحشاه. وسيو وقتها بيفرح انه شافها اخيرا وبيحاول يتكلم معاها ولكنها بتصده على طول وبتقوله ان الاحسن ينهوا كل اللي ما بينهم لان مفيش امل وكفايه عذاب لحد كده. فمش بيكون مصدق نفسه، فبيمسك ايديها وبيقول لها ان اكيد عندها خطه علشان تهرب بيها من ووك، ولكن هي بقى بتسيب ايده وبتركب الباص وبتمشي على طول. ووقتها بترجع على بيتها تلاقي حماها موجود وبيستغرب جدا من وجودها يمين يعني، فبتقوله انها ريه وبتكلمه بكل برود وبتقوله انها مغيره بس وشها، فبيتعصب وفجاه كده ومن غير اي سبب بيمسك فازه وبيرميها عليها، ولكن ووك بيحميها فبتخبط فيه هو مش فيها. وسيو في الوقت ده بيكون عايز يعمل اي حاجه لري علشان يشجعها وما يخليهاش تفقد الامل، فبيقوم طالع في راديو على القناه اللي هي متعوده تسمعها وهي بتتعرف على صوته بسرعه وبتتاثر قوي لما بيتكلم وبيشبهها بالزهور اللي هو بيحبها، وكلامه بيشجعها قوي وبيخليها مش عايزه تستسلم لحياتها القديمه من تاني. فبتستغل الفرصه اول ما ووك بينام وبتفضل تدور على شريحه بيطلع فيها كده فيديو لووك وهو بيضربها، ولكن التاني بيصحى ساعتها وبيشوفها وهي ماسكه الشريحه فبياخدها وبيشوف اللي عليها، فبيتعصب وبيفهم انها كدبت من تاني وما رجعتش علشان بتحبه، دي رجعت علشان تنتقم، فبيضربها اكتر وبيسيب علامات على جسمها من تاني. ولكن تاني يوم بقى بيكون عايز يصالحها اقل نرجسي، فبياخدها وبيتغدوا سوا، وبالصدفه بتكون جي في نفس المطعم وبتشوفها وهي داخله الحمام، فبتلحقها وبتفضل تسالها هي كويسه ولا لا، ولكن بتلاحظ وقتها اصلا علامات الضرب الكتيره اللي على جسمها، فبتروح لسيو وبتقول له على اللي ووك عمله فري. فسيو وقتها بيتجنن وبيقتحم بيت ووك وبيطلع لري بالعافيه كمان علشان ياخدها معاه، ولكن ووك بيروح لهم وهو معاه المسدس وبيقول لري انه ما يقدرش يعيش من غيرها، ولو هتمشي فهيعتبرها ماتت وهيحصلها. ومن كتر ما هو منهار بيحط المسدس على راسه فعلا وبيضرب اول مره، بس الرصاصه مكانها للاسف بيبقى فاضي، وري مش بتقدر يا عيني تستحمل المنظر ده ومش بتبقى عايزاه يموت، فبتفضل تترجاه يسيب المسدس، ولكن هو مش بيسمع الكلام وبيضرب مرتين كمان، فاعصابها بتبوظ، فبتضحك عليه وبتقوله ان هي كمان بتحبه علشان بس يعني يسيب المسدس، وفعلا هو لما بيسمع كلامها ده بيسيبه من ايده. ولكن وقتها بقى سيو بياخده وبيصوب على نفسه وبيقول لووك انه مش واحد مريض زيه علشان يموت نفسه ويستغل ري، وبيقوم رامي المسدس واخدها وطالعين بره البيت. ولكن وقتها واحد من الحرس بيروح لهم وهو معاه فيديو لمامتها وهي مع ووك، وبيبقى قدامها بقى تختار تنقذ نفسها او ترجع علشان مامتها، وفي الاخر كالعاده بتودع سيو للمره التانية وبترجع بيتها، ولكن المره دي بقى مش بتستسلم وبتستنى كام يوم وبترجع ترسم من تاني، وبتقوم
حاطة الشريحة اللي فيها فيديو ضرب جوه الرسمة، وبتطلب من صاحبتها توديها المعرض، ولكن جي هي اللي بتستلمها بنفسها. وفعلا جي بتاخدها وبتعرف من شكل الورد انها الري، فبتقول لسيو، وهما الاتنين بيقعدوا يفكروا ايه معنى الرسمة دي وليه ري بعتاها، لحد ما سيو بيفكر ان ممكن يكون جواها حاجة، وفعلا بيقدر يطلع الشريحة وبيشوف الفيديو اللي فيها. وتاني يوم بيكلم ووك وري بتكون معاه في العربية، وهما الاتنين بيسمعوا المكالمة سوا، وسيو بيقول لووك ان معاه دليل ضده وعايز يقابله دلوقتي في المكان اللي هيقول له عليه. ولما ووك بيروح له بقى سيو بيوري له الفيديو وبيقول له انه قدامه حل من اتنين، وهو يخسر كل حاجة او يسيب ري ويطلقها. فلما بيرجع على البيت بيقول لري انها ممكن تخرج لو عايزة، ولكن بيوعدها انها لو فضلت معاه يبطل يمد ايده عليها ويخليها المرة دي سعيدة بجد. فبتختار تخرج برضه، وبتقوم واخدة مامتها وطالعة فورا من البيت ده او الحبس يعتبر، وبتلاقي سيو مستنيها وبياخدهم بسرعة من هناك. وتاني يوم سيو بيتفاجئ بووك وهو مجهز ورقة طلاق وبيديها له علشان ري تمضي عليها، فوقتها بيكون مستغرب سرعة تقبل ووك للموضوع، ولكن مش بيهتم، وبيروح بقى يفرح ري وبيديها الورق. وساعتها ووك بيتصل بيه وبيقول له انه عايز يكلم ري، وبيقول لها انه عايز يقابلها لوحده علشان يقضوا شوية وقت سوا لاخر مرة يعتبر قبل ما يتطلقوا، غير انه محتاج يتكلم معاها عن شوية حاجات بخصوص طلاقهم. ففعلا بتصدق وبتروح معاه، وبيقعدوا يتغدوا عادي، وبعد ما بيخلصوا سيو بيرن عليها علشان يطمن انها كويسة معاه، ولكن ووك بيسحب منها الشنطة والتليفون وبيقول لها ان اللحظات دي خاصة بيهم وبس، ومش عايز سيو يتدخل فيها، وبيخليها كمان تركب معاه العربية. ويعني وقتها الغلبانة بتسايره علشان يوقع بقى ورق الطلاق وتخلص منه، ولكن فجأة بيغير الطريق وبيسوق بسرعة جدا وهي مش فاهمة هو فيه ايه، لحد ما بيرجع لحالته تاني وبيقول لها انه مش قادر يعيش من غيرها، وبيوديها على مكان بعيد، وبيسألها لو كان عمرها حبته ولو للحظة حتى، فبتعتذر منه وبتقول له انها عمرها ما حست بحاجة تجاهه، فبينهار وبيطلع المسدس علشان يخلص على نفسه، فبتحاول تاخده منه، ولكن فجأة بنسمع صوت المسدس. وبتعدي كذا ساعة والدنيا بتليل وسيو عمال يدور لسه، لحد ما بيلاقي عربية ووك، فبيعرف انهم موجودين قريب من هنا، فبيفضل ينده عليها لحد ما بيشوف منظر بيخليه واقف مصدوم في مكانه. وبعدها بنشوف ري ووك وهما في المستشفى، والاتنين بيطلعوا عايشين، ومفيش غير ووك بس اللي اتصاب إصابة سطحية. وبيطلع ان سيو لما وصل على المكان اللي هما كانوا فيه شاف الشرطة والدم في المكان، فخاف لا تكون ري حصل لها حاجة، وعلشان كده بيروح على المستشفى اللي اتنقلوا عليها، ولكن مش بيلاقيها لانها اول ما بتفوق بتهرب علشان ووك ما يخطفهاش تاني، وبترجع على بيت سيو وشكلها بيكون مبهدل على الاخر. وسيو هو كمان بيكون راجع على بيته وبيشوفها بالصدفه اصلا وهي كلها دم كده، فبتقول له انها كانت فاكره ان دي النهايه وان هي هتبقى حره، فسيو بيطمنها وبيقول لها انه خلاص هيحل كل حاجه. وبعد شويه وقت ووك بيروح لسيو وبيقول له انه عايز يطمن على ري، فسيو بقى بيتخانق معاه وبيكون عايز يخلص عليه، ولكن ري بتشوفه وبتقعد تترجاه ما يعملش كده علشان ما يأذيش نفسه. وعلى اخر لحظه سيو بيتراجع وبيودي ووك الشرطه وبيشتكي عليه، وبيبقى معاه الفيديو اللي بيكون دليل قوي ضده. وكمان ري بتحكي كل حاجه ليهم بقى من اول ما اتجوزت لحد عمليه التجميل اللي عملتها، فووك بيتفضح وبيخسر كل حاجه، وبيكون السبب في افلاس باباه كمان. فلما بيرجع على البيت باباه بيتخانق معاه وبيستفزه علشان يروح يقتل ري زي ما هو عمل مع مامته، ففعلا ووك بيقتنع وبيقوم مكلم سيو وبيقول له انه خلاص هينهي كل حاجه، ولان سيو بيبقى بره البيت فبيخاف على ري وبيسوق بسرعه قوي علشان يوصل لها، ولكن ووك للاسف بيوصل الاول، وبيقوم حاطط المسدس على قلبها وبيقف وراها علشان الرصاصه تيجي فيهم هما الاثنين. رومانسي مش ممكن. وفعلا الرومانسي بتاعنا بيقعد يقول لها انه بيحبها ومش هيسمح ابدا يبعدوا عن بعض، ده انت غتت. المهم قبل ما يضرب الطلقه ري بتتحرك بسرعه فايده بتفلت والرصاصه بتيجي فيه الحمد لله، وسي وقتها بيدخل على صوت الرصاصه دي، ولما بيشوف ان ري سليمه بيروح يحضنها وهو مرعوب، ووقتها ووك بيفوق وبيقوم مصوب على سيو، ولكن ري بتبعده بقى والرصاصه بتيجي فيها هي. ولما ووك بيشوف ري وهي غرقانه في دمها كده بيقوم مودعها ومخلص بقى على نفسه وبيموت اخيرا. اما ري فسيو بينقلها على المستشفى وبتكون حالتها خطيره، فهو بيدخل يعمل لها العمليه بنفسه علشان يلحقها وبيقدر فعلا ينقذها. وبتعدي فتره وبنشوفهم وهم عايشين سوا في سلام اخيرا وبيبقوا مبسوطين قوي مع بعض. وبس كده.